بسم الله الرحمن الرحيم. تتمة الحصص اللي فايته اللي دوزنا اليوم غادي نديرو اول اكزرسيس دابليكاسيون اللي غادي يوضح فيه اكثر داكشي درنا في الفقرات اللي فايته. الله يرضي عليكم حاولوا تبعوا معايا مزيان في هذا التمرين حيت غادي نشوفوا فيه التطبيق المباشر الفقرات اللي درنا ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا عندنا واحد الاكزرسيس دابليكاسيون فيه ليطانول. نحاول نقراو ليكزيرسيس ونعطيكم الامور اللي مهمه في لي دوني، حيت الله يرضي عليكم خاصكم تعرفوا ان في اي تمرين الا عرفتي تقرا لي دوني مزيان وتعرف انك تحلل لي دوني ما غاديش تلقى مشكل، حيت النص ديال الجواب هما انك تعرف لي دوني كيفاش تستغلهم وتعرف الامور اللي مهمه واللي موكلي في التمرين، حيت كل تمرين كيكونوا فيه دي موكلي هما اللي كيوريوك كيفاش غادي تخدم والطريقه باش غادي تجاوب. متفقين مزيان؟ هنا عندنا ليطانول، قال لك ليطانول ليكيد انكولور يعني ما عندوش كولور دو فورمول H2 C2H6O. هذه مهمه، هذه هي لا فورمول ديال الايطانول. يعني الله يرضي عليكم الامور اللي هي مهمه غادي نحاول انني نونكادريها مزيان. هنا كاين واحد المصطلح اللي هو مهم بزاف اللي هو هذا غياجي، حيت الله يرضي عليكم في التمرين ما كيعطيكش شكون هما الامور اللي تفاعلات، حيت كما قلنا عندنا لا رياكسيون شيميك هي واحد ترانسفورماسيون فيها لي رياكتيف وفيه لي برودوي. حنا في ليكزيرسيس كيعطوك بعض لي مو اللي كيوريو لك شكون هما لي رياكتيف وشكون هما لي برودوي، حيت الا جاب الله ما عرفتيش شكون هما لي رياكتيف وشكون هما لي برودوي ما يمكنش انك دير ليا ليكواسيون شيميك. متفقين على هاد المسائل؟ الله يرضي عليكم. يعني ملي كتسمع غياجي يعني ان تفاعلات، غياجي هي انه حدث واحد التفاعل، حدثت واحد لا رياكسيون. يعني شكون هما لي رياكتيف هنا؟ يعني ان ليطانول كيغياجي افيك ديوكسيجين. ديوكسيجين هو O2، هو O2. غادي لكم انا الديوكسيجين هو لا فورمول ديالو هي O2. يعني لي رياكتيف عندنا هنا الله يرضي عليكم هما ليطانول افيك ديوكسيجين افيك O2 يعني C2H6O بلس O2. انا دابا عرفت لي رياكتيف مزيان. قالك هنا il se forme مزيان. قلنا غياجي كتعني التفاعل، يعني اللي كيتفاعلوا اللي كيتغياجا اللي كتحضر التفاعل بيناتهم. عندنا هنا il se forme يعني كيتكون. كيتكون يعني اش؟ يعني كنهضروا على لي برودوي. متفقين؟ يعني ملي كتسمع il se forme يعني كيتشرى تكونات، يعني كنهضروا على لي برودوي. الله يرضي عليكم قالك il se forme de dioxyde de carbone، يعني هو البرودوي الاول هاو ديوكسيد دو كربون. ديوكسيد دو كربون راه هو CO2، هو CO2. الله يرضي عليكم ردوا البال هادشي ديال هادو خصهم تحفظوهم تعرفوهم ياك. بارفوا يقدر يقول لك غير ديوكسيجين بلا ما يعطيك لا فورمول ديالو خصك انت تكون حافظها. كاين شي حوايج خصك مع الوقت تولي كتحفظهم. متفقين؟ يعني ان ديوكسيجين هو O2، ديوكسيد دو كربون هو CO2 اي دولو ها هو يعني هو الثاني البرودوي الثاني اللي هو لو. لا فورمول ديالو بيان سور جو بونس كلشي كيعرفها اللي هي H2O. يعني هنا شحال من اليمون شيميك عندنا 4، جوج ديال لي رياكتيف وجوج ديال لي برودوي. لي رياكتيف هو الايثانول C2H6O والرياكتيف الثاني هو O2. لي برودوي كيكون عندنا ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2 وكيكون عندنا لو اللي هو H2O. مزيان؟ متفقين؟ مزيان. دابا عرفنا لي زيليمون اللي عندنا، مي واش عرفنا لي كونتيتي دو ماتيير ديالهم؟ لا. كي بحال دابا ملي يمشي الا كنتي كتبني شي دار ياك وكدير المرطوب مثلا لواحد الدار، كيجي عندك كتجي عند المعلم كتقول لها شنو خاصك؟ كيقول لك خاصني السيما خاصني الرمله. مزيان. باش تعطينا باش تعطينا ديك التخليطه باش غادي نديروا المرطوب. حنا دابا عرفنا لي زيليمون اللي عندنا واش عرفنا لي كونتيتي. عاد كيقول لك جيب لي قدا وقد ديال السيما قدا وقد ديال الرمله. متفقين؟ يعني هنا دابا خاصنا نعرفوا شحال لي كونتيتي دو ماتيير. غود هي لا بارتي الثانيه اللي غادي ندوزو ليها دابا. اش قال لك اون في رياجير. عطاوك واحد لا ماس هنا M est égal 2,5 غرام. عطاونا لا ماس ديال من
ديال ليطانول مزيان. يعني ليطانول اللي هو الرياكتيف الاول عطاونا عليه لا ماس مزيان. حنا كما قلنا في لي رياكسيون ما كنهضروش بلي ماس ولا بلي فوليوم، كنهضروا باش بلي كونتيتي د ماتيير. بمعنى ان هاد لا ماس هادي خاصني شي طريقه باش انني نحولها لكونتيتي د ماتيير. ديك الطريقه هما دوك الشيء اللي دار في الحصص السابقه في اول درس درتو في الشيمي من في لي رياكسيون. متفقين؟ هما لي كونتيتي د ماتيير كاين بعض العلاقات غادي نشوفوهم ان شاء الله في الدرس. متفقين في هاد ليكزيرسيس هادي؟ يعني اشنو عندنا لا ماس ديال من ديال ليطانول اللي تفاعلات. قول قال لك اي ان فوليوم، عطاونا هنا الفوليوم ديال من الفوليوم ديوكسيجين. يعني ان عطاونا لا ماس ديال الرياكتيف الاول اللي هو ليطانول C2H6O، وعطاونا الفوليوم ديال اش ديال الرياكتيف الثاني اللي هو O2. جود، دابا كلشي واضح. عاد تقولوا بلي طولت شويه في هذا الشرح ديال لي دوني، ولكن هكا باش ما عمرك غادي تتلف. ماشي انك خصك تكون واضح مزيان وفاهم مزيان لي دوني اللي عندك باش من بعد ما كتوحلش. ونورمالمون هاد لي دوني خاصك تكتبهم في الوثائق ديالك ياك باش تبقى ترجع ليهم من بعد. متفقين يا شباب؟ غندير مراجعه بسيطه. عندنا هنا ليطانول كيتفاعل ليا كيرياجي مع الديوكسيجين، كيعطينا الديوكسيد دو كربون اللي هو CO2 افيك لو. عطاونا لا ماس ديال ليطانول اللي غيتفاعل مع الفوليوم ديال ديوكسيجين. قول دابا غادي ندوزو للكيستيون. اول كيستيون قال لك écrire l'équation chimique modélisant la réaction. يعني غادي ندير لا رياكسيون شيميك بيان سور خاصها تكون موازنه. يعني خصني نيكيليبري ديك ليكواسيون هذه، راه مهمه بزاف. يعني ديما فيريفي واش موازنه ولا لا، كانت موازنه مزيان، ما كانش خصك انك توازنها. قول الثاني قال لك ديخيغ ليطا انيسيال دو سيستيم. مزيان. كاين واحد الحاجه مهمه هنا الله يرضي عليكم، اشنو هو السيستيم؟ السيستيم كما قلنا ان السيستيم كيكون فيه لي رياكتيف وفيه لي برودوي. هذا هو السيستيم اون جينيرال، فيه لي رياكتيف وفيه لي برودوي. هنا اش قلت لك؟ قال لك ديكريغ ليطا انيسيال، يعني يعطيني لي كونتيتي د ماتيير ديال السيستيم كاملو، فيه لي رياكتيف وفيه لي برودوي. فاش في اين ايطا؟ في ليطا انيسيال. دائما ملي كنقول لك انا حسب ليا شي كونتيتي د ماتيير راه اوبليجي نقول لك في اين ايطا، يا اما في ليطا انيسيال او لا في ليطا فينال او لا في واحد اكس كنعطيك لا فالور ديالو بوندون لا رياكسيون. يعني في واحد لافونسمون كنعطيه لك انا واش تقدر انك تحسب ليا هاد لي كونتيتي د ماتيير. متفقين الشباب؟ يعني شنو غادي ندير؟ غنحسب لي كونتيتي د ماتيير انيسيال ديال اش؟ ديال السيستيم كاملو. اش كاين في هاد السيستيم؟ فيه لي رياكتيف وفيه لي برودوي. متفقين؟ جود. كيسيون تات كالكولي لافونسمون ماكسيمال. الله يرضي عليكم، الا شفتي هنا ما قالش ليك اعطيني الطابلو دافونسمون، ماشي اشكال، ولكن اوبليجي انك ديرو، حيت باش انك تحسب ليا لافونسمون ماكسيمال خاصك ترسم ليا الطابلو دافونسمون. متفق على هذه؟ يعني طابلو دافونسمون واخا ما نطلبش منك خاصك ترسمو ليا فاش في ورقه التحرير ديالك. متفقين يا شباب؟ مزيان. كلي le réactif limitant، يعني لا جاب الله انطلاقا ابارتير من لافونسمون ماكسيمال نقدر انني نحدد لا رياكتيف ليميطون. يعني كتزيد جمله واحده راه بسيطه بزاف. اخر سؤال اللي هو ديتيرميني لا كومبوزيسيون. شوفوا معايا مزيان. ملي كيكون عندي واحد لا رياكسيون، يعني كيكون واحد الميلونج كيكونوا فيه لي رياكتيف وكيكونوا فيه لي برودوي. متفقين؟ قلت لك انا عطيني لا كومبوزيسيون ديال هذا الميلونج هذا شنو فيه في ليطا فينال. يعني منين سال التفاعل اعطيني شحال اشنو كاين. نعطيكم مثال بسيط جدا. مثلا منين كنجيب معلم بيدير لي المرطوب كما قلنا في الاول ديال الحصه، كيقول لي المعلم سير جيب لي مثلا 10 الخناشي ديال السيمه وجيب لي مثلا واحد 50 خنشه ديال الرمله ياك. منين كيوقف المعلم ما بقاش مازال خدام، كنجي كنقول ليه اعطيني لا كومبوزيسيون شنو كاين، شحال بقى من السيمه، شحال بقى من الرمله، وشحال عندك من ديك التخليطه ديال المرطوب. هذا هو لا كومبوزيسيون ديال السيستيم. بغيت نعرف اشنو كاين، شحال بقى في لي رياكتيف، شحال بقى في لي برودوي، شحال عندنا في لي برودوي، شنو كاين في السيستيم اون جينيرال. متفق على هذه؟ مزيان. قال لك لا كومبوزيسيون
اون كونتيتي دو ماتيير. قلنا ما تعطينيش فوليوم، ما تعطينيش ماس، اعطيني لا كونتيتي دو ماتيير. مزيان. ملي كنقول لك لا كومبوزيسيون خاصو اوبليجي يعطيك واحد الحاجه اللي هي اش من ايطا، حيت كيف ما قلنا يا اما في ليطا انيسيال كيف ما درنا في الاول، او لا الا عطيتك انا واحد لافونسمون نقول لك مثلا ملي كيوصل اكس يتيكالا مثلا 0.1 مول، يعني عطيتك انا واحد لا فالور ديال اكس، متفقين؟ او لا في ليطا فينال اللي هي هذه، قال لك déterminer la composition en quantité de matière du système à l'état final. يعني اشنو بغيت انا في ليطا فينال، مهم هذه في ليطا فينال. كنتمنى هنا بيان سور عطاكم لي دوني، عطاوك لا ماس مولير اتوميك ديال او، لا ماس مولير اتوميك ديال سي، لا ماس مولير اتوميك ديال اش، وعطاونا الفوليوم مولير. هادو بيان سور نشوفوا كيفاش كنخدموهم. متفقين؟ دابا غادي ندوزو للتمرين. كيف ما كتشوفوا معايا دابا غادي ندوزو لا كوريكسيون. لاحظوا معايا انني هنا كتبت لي دوني اللي غادي نحتاج. لا ماس ام اون غرام، غادي الله يرضي عليكم ردوا معايا البال فيها، راه اون غرام. ديما لا ماس في الشيمي خصها تكون بالغرام. متفقين؟ هاد لا ماس ديال من بعدا ديال الايثانول C2H6O. مزيان. هاد الفوليوم ديما خاصو يكون باللتر. متفقين؟ هاد الفوليوم خاصو يكون باللتر ديال من؟ ديال O2. متفقين؟ ديال ديوكسيجين. او بيان سور هنا هما لي ماس مولير اتوميك. اول كيستيون هي اكري ليكواسيون شيميك. ليكواسيون شيميك شنو قلنا؟ في لي دوني عرفنا شكون هما لي رياكتيف وعرفنا شكون هما لي برودوي. في لي رياكتيف شنو كاين؟ قلنا كاين عندنا الايثانول. متفقين الشباب؟ عندنا الايثانول. الايثانول شكون هو C2H6O بلس شكون؟ قلنا عندنا ديوكسيجين اللي هو O2 بلس O2 كيعطينا اش؟ كيعطينا ديوكسيد دو كربون يعني CO2 بلس H2O. بيان سور غادي نفيريفي واش هاد ليكواسيون ايكيليبريا ولا لا. عندنا هنا جوج ديال الكربون، عندنا هنا واحد ديال الكربون، يعني من البدايه باينه بلي راه ما ايكيليبرياش، حيت عندنا هنا جوج ديال الكربون وعندنا هنا غير كربون واحد. غنحاول نخدم انا بلا ميثود اللي درت ليا في ديك الحصه. يعني اون بوز هنا ندير C2H6O بلس غادي ندير ليها دو كوفيسيون ستيكيوميتريك ياك PO2 CO2 plus DH2O. بيان سور شحال من ايكواسيون غادي تكون عندي؟ غادي نبدا شحال من اطوم عندي باش كنعرف شحال من ايكواسيون. غادي نشوف شحال من اطوم عندي في السيستيم. عندي الكربون والهيدروجين والاكسجين. ها هو الاكسجين، كربون، اكسجين، هيدروجين، يعني تكون عندي ثلاثه ديال الرياكسيون. يعني اشنو غادي ندير؟ غادي نبدا بالكربون. ديال الكربون اشنو غادي ندير؟ A فوا 2 يعني 2A. هادشي راه اللي ما ضربش هادشي رجع مازال لي فيديو فاش شرحت لي كومون ايكيليبري اون ايكواسيون شيميك. يعني 2A كاين شي كربون اخر هنا ما كاينش، يعني اتيغال اش هنا غادي ندير اتيغال سي، يعني عندي كربون واحد هنا سي فوا 1 هي سي، هنا ما كاينش. غادي ندوز للهيدروجين. الهيدروجين فين كاين غير هنا، يعني 6A، يعني A مضروبه في 6. متفقين الشباب؟ كاين شي هيدروجين اخر هنا ما كاينش. مزيان اتيغال مزيان. هيدروجين فين كاين هنا؟ كاين غير فهاد ما كاينش هنا، يعني 2 دي. بقى لي الاكسجين. الاكسجين عندي هنا بجوج بلايص، يعني عندي A فوا 1 يعني A اتيغال عندي هنا 2 بي بلس عفوا بلس 2 بي اتيغال، يعني الاكسجين عندي في 2 موليكول، عندي في في C2H6O وعندي في O2، يعني غادي نضرب A فوا 1 ونضرب B فوا 2. مزيان تيغال. هنا عاوتاني نفس البلان، الاكسجين عندي في 2 موليكول، يعني غادي ندير C فوا 2 يعني تيغال 2 C بلس دي. قلنا دائما شنو كنديرو؟ غادي نحاول نقسم هادي هكا باش ما تبقى لي بلايص. اون بوز ديما نعتبروها ايتيغال ديما نعتبرها ايتيغال. ها هي الاولى لقيتها. اشنو غادي ندير؟ غادي نمشي لا رياكسيون الاولى. هادشي راه نورمالمون ما عرفتو، غادي نزرب عليه شويه، يعني غنعوض بواحد، يعني ان سي شحال هي 2
متفقين الشباب؟ ها الى عوض ا بواحد جوج في واحد هي جوج، يعني ان سي تيكال دو. غادي ندوز للدي، ندوز للدي. دي شحال هي؟ نعوض ا بشحال؟ بواحد، يعني 6 في واحد هي 6، يعني ان دي شحال هي؟ عطينا 3، حيت شحال تولي عندي؟ دي غتساوي 6 مقسومه على جوج اللي هي 3. هادشي راه كتعرفوا ليه، فيريفيو تاعي راه شحال اللي هي بسيطه بلا نبقاو نضيعو فيها الوقت. بقات ليا اشنو؟ بقات ليا بي كندير لها رضو مع البال، غنعوض على بواحد، نديرها في الوسخ باش ما نضيعش بزاف في الحوايج. شحال كتساوي؟ كتساوي واحد بلوس 2 دي، هي اللي ما عنديش، يعني 2 عفوا 2 شحال قلنا؟ بي ما عنديش مزيان، هي تيكال 2 سي، يعني 2 فوا 2 اللي هي 4 بلوس 3. متفقين؟ يعني شحال تساوي؟ يعني ان 2 بي تيكال 4 بلوس 3، يعني 4 5 6 7. هاد ان ديال الجوهر تولي موان 1 عفوا موان 1، يعني 2 بي تيكال 6، يعني ان بي تيكال 3. واضحه الشباب؟ واضحه؟ شوفوا مزيان، كتبانش هادشي يكون واضح مزيان. يعني دونك عفوا دونك تاع بي شحال غتساوي ليا؟ دي غتساوي ليا 3. فاهمين؟ واضح؟ يعني ليكواسيون ديالي كي غتكتب ديجا بلا غلطي في ليكواسيون راه مشى لي كلشي. ليكواسيون ديالي غتولي C2 H6O بلس هنا بي شحال هي؟ بي عفوا هادي راه بي، هادي بي هي 3، يعني بلس 3 O2 كتعطينا شحال؟ قلنا سي شحال هي؟ 2 CO2 بلس قلنا دي شحال هي 3، يعني 3 H2O. وبيان سور هادي هي ليكواسيون ديالي مقاده ميكيليبريا وهداك. ولا تفيريفي ولا بيت فيريفي راه ممكن، يعني هنا جوج ديال السي، ها هي جوج ديال السي. عندي الهيدروجين عندي هنا 6، عندي هنا 3 فوا 2 هي 6، عندي هنا الاكسجين في واحد زيد ليها 6 هي 7، هنا عندي 4 زيد ليها 3 هي 7، يعني موازنه وقاده. متفقين؟ دابا غندوزو لي كيسيون نيميرو 2. نشوفو لي كيسيون نيميرو 2 شنو فيه. قال لك décrire l'état initial. مزيان، l'état initial. décrire l'état initial du système. l'état initial du système. ردوا معايا البال. السيستم شنو فيه؟ فيه l'éthanol، فيه ديوكسيجين، فيه ديوكسيد دو كربون، وفيه H2O. جود. ليطا انيسيال شنو قلنا؟ لي رياكتيف كيكون عندهم لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال كتكون عندها واحد لا فالور، وقلنا ان لي برودوي كتكون عندهم لا كونتيتي دو ماتيير ديالهم زيرو، حيت في الاول ما كانش عندنا حتى حاجه في لي برودوي، ما كانش عندنا والو. مزيان. كي غادي ندير؟ غادي نبدا ندير ان، حيت ديما لا كونتيتي دو ماتيير كنرمزو ليها بان، وكندير اي حيت خدام انا في ليطا انيسيال. متفقين؟ هادي علاش غادي نبدا بالايطانول اللي هي C2H6O ايتيغال. الله يرضي عليكم لا كونتيتي دو ماتيير عندنا بزاف ديال العلاقات كنخدمو بهم اللي هما اللي هما بتيت ام على كروند ام، لا ماس على لا ماس مولير موليكولير، في على في ام، الفوليوم على الفوليوم مولير. هنا سي فوا في لا كونسونطراسيون مولير فوا الفوليوم، اولا ان سور ان ا لو نومبر د موليكول سور لا نومبر دافوكادرو. هنا انت كنخدم هادي ملي كيعطيوك لا ماس، انت كنخدم هاد العلاقه الثانيه ملي كنكون عندي الفوليوم خصوصا في لي غاز. هادي انت كنخدم بها في لي سوليوشن ملي كيكون عندي شي محلول مائي سوليوشن اكوس، وهذه ملي كيكون عندي النومبر ديال لي زاتوم ولا النومبر دي موليكول. متفقين؟ انت دابا
خاصك تعرف كل حاجه متاع تخدمها. جود. نحاول نمسحو. كيف ما كتعرفوا انه بالنسبه لليطانول عطاونا لا ماس، ها هي، يعني باش غنخدم بالعلاقه الاولى اللي هي بتيت ام سور ام لا ماس مولير ديال اش ديال C2H6O. متفقين؟ غادي نبدا نعوض. شوفوا معايا هاد لا ماس موليكولير عرفتوا كيفاش كتحسبوها؟ غادي نحاول يعني كالكولي لا ماس مولير ديال اش ديال C2H6O. كي غادي نحسبها؟ شوفوا معايا الطريقه، راكم هادشي البوست كتعرفوا لي ليا. يعني اش غادي ندير؟ غندير ام ديال C2H6O. هاد الموليكول هادي شحال فيها من موليكول من اطوم؟ فيها 3، فيها الكربون والهيدروجين والاكسجين. شحال فيها من كربون؟ فيها 2، يعني غادي ندير 2MC بلس شحال من هيدروجين كاين؟ عندي 6، يعني بلس 6M2H بلس شحال من الاكسجين عندي 1، يعني بلس M ديال او. بعد كندير لابليكاسيون نيميريك ام ديال سي و ام ديال اش و ام ديال او راه هما عندي هنا هما 16 1 و 12. متفقين؟ يعني تيكال 2 16 زائد 6 في 1 زيد ليها عفوا هنا 12 كربون هذا وهذا 16. بيان سور غادي نحسبوها. اسمحوا لي نجيب كالكولاتريس. بيان سور تحسبات يعني 2 في 12 زيد ليها 6 زيد ليها 16 هذوكم 46، يعني 40 46. بيان سور لونيتي ديالها هي اش؟ ديما عمركم تنساو لي زونيتي، الغرام بار مول. هذه هي لا ماس ديال اش؟ ديال C2H6O. من بعد غادي ندير رجع داكشي اللي بغيت انا اللي هي ان انيسيال ديال اش؟ ديال C2H6O كي تيغال لا ماس عندي شحال هي؟ قلنا هي 2.5 بالغرام. نخليها بالغرام، كانت بالكيلوغرام خصني نحولها للغرام. ردوا البال هذه يعني شحال؟ يعني 2.5 على 46. بيان سور غادي نحسبها 2.5 نمشيو على 40 46. عطينا هنا الله يرضي لكم. بعض المرات كيكونوا بعض المشاكل، هو انه كيكونوا فواصل ياك، نحاولوا نختاروا جوج الارقام ولا 3 الارقام ولا الفاصله كاع، يعني تيقال 2، يعني هنا نديرو تقريبا ابوبري 2.054. صافي مزيان. يعني هذه هي ان انيسيال ديال C2. كما شفتوا دابا عندنا لقينا دابا لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال C2H6O. غادي نحاول نزيدها في لي دوني، يعني نحاول نزيدها في لي دوني باش انني ملي غادي نرسم طابلو دافونسمون انني هذا ضروري غادي نحتاجها. يعني ان انيسيال ديال C2H6O est égal 0.0. هنا الله يرضي عليكم نسيت واحد الحاجه راه مهمه، راه في الوطني كتمشي لكم 0.25 على زونيتي. هنا مول عمركم تنساو لي زونيتي الله يرضي عليكم. مزيان. يعني هنا غادي نحاول ندير هاد السطر. غادي نكمل، غادي نحسب دابا لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال اش؟ ديال O2، يعني ان انيسيال ديال O2. بيان سور اشنو هما لي دوني اللي عطاونا على O2؟ عطاونا الفوليوم ديالو، يعني باش غنخدم بالعلاقه ديال V ديال O2 sur Vn. غندير لابليكاسيون نيميريك عادي جدا، يعني ان ان انيسيال ديال O2 est égal شحال هي V عطاونا هي هنا عطاونا 2 ها هي باللتر على اش؟ على 25 est égal. انا غادي نحاول نحسبوها، يعني 2 تسمى على 25 هذا 0.08 مضبوطه، يعني 0.08 اش مول. هذه هي ان انيسيال ديال O2. كاين شي ملاحظه نقول لكم من بعد باش انكم ما تطيحوش في لامبرد، وهذا نقول لكم مزيان هنا، يعني ان هاد لا كونتيتي دو ماتيير هادي راه مهمه نخليها هكا بهاد لا فالور هذيك اللي هي
غنحاول نكتبها في الفوق باش غتحتاجوها من بعد ونقول لكم علاش. 2.5 على 6. هذه دابا هي الى اعتبار تعطيني هذه. غير هنا الاشكال شكون هو انه هذه ماشي فاصله محدوده، حيت ولا جبلا بالله عندك بزاف ديال لي زوبيراسيون، بزاف ديال العمليات راه كتمشي ديك الفواصل كيأثروا شويه على لا فالور الفينال ياك، ماشي اشكال. يعني عندي دابا دوني اخر اللي هو ان انيسيال ديال اش ديال او 2 اللي هو 0.08 مول. اش بقى لي دابا؟ حسب ديال ليطانول، حسب ديال او 2 بقاو لي ديال سي او 2 وديال اش 2 في ليطا انيسيال. قلنا لي رياكتيف شحال كيساويو ليا؟ 0. يعني غادي نجي ندير هنا ان انيسيال ديال سي او 2 ايتيغال ان انيسيال ديال اش ديال اش 2 كي ايتيغال ا 0. يعني ان هادو في ليطا انيسيال ما عندناش، هادو في ليطا انيسيال كما قلت لكم ما عندناش. متفقين؟ انا دابا درت ليطا انيسيال دو سيستيم، عندنا فيه الايثانول، عندنا فيه الديوكسيجين، عندنا فيه ديوكسيد دو كربون، عندنا فيه فينول. مزيان. دابا غادي ندوزو ليكزارسيس اولا الكيسيون نيميرو 3 اللي فيها لافونسمون ماكسيمال. الله يرضي عليكم قبل ما ندير لافونسمون ماكسيمال غنبقى نمس هادشي ضروري غادي خصني ندير طابلو دافونسمون. متفقين؟ طابلو دافونسمون راه اوبليجي ومهم بزاف. جو بونس غادي يكون ساهل. غادي نحاول نخدمو من هنا نيت. متفقين؟ غنخدمو ليكواسيون نيت باش ما نضيعوش في الوقت. قلنا ديما كيكون فيه 5 ديال الخانات، ها وحده، ها الثانيه، الثالثه، الرابعه اي الخانه الاخرى. هنا بيان سير غادي ندير هادي هكا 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 اي هكا. هنا بيان سير غيكون فيه ما كاينش بلاصه ماشي كتب داكشي الاخر. عندي هنا 0 اكس ماكس. هادو هما الامور اللي غادي يهموني. بيان سير هنا ليطا شنو ليطا هادي؟ ليطا انيسيال بوندون لا رياكسيون اي ليطا فينال. ليطا انيسيال شنو غادي نديرو فيها؟ غادي نديرو هنا ان انيسيال ديال C2H6O اللي هي شحال؟ اللي هي 0. ولا نكتبوها كاع حنا ان انيسيال ديال C2H6O. متفقين؟ هنا ان انيسيال ديال O2 هنا 0 هنا 0. حيت هادوك ما كاينش عندنا لي برودوي ما كاينينش عندنا في او ديبي. هنا اش غادي ندير؟ راكم الطابلو دافونسمون عرفتو كيفاش ديروا ليه باش ما نضيعش الوقت بزاف. H2 C2H6O moins X ياك موان X. لي رياكتيف كنديرو موان. هنا ان انيسيال ديال O2 موان ديما الكوفيسيون ما تنساوش. علاش هنا درت غير اكس؟ حيت عندي هنا هنا غادي ندير موان 3 اكس، وهنا بيان سور غادي ندير 2 اكس، وهنا 3 اكس. علاش حيت الكوفيسيون لي طاب فينال راه كدير نفس الفوق غير كتزيد واحد ام، يعني C2H6O موان اكس ام اكس ماكس. نفس الشيء هنا ان انيسيال ديال O2 moins 3x max. هنا 2x max 3x x max. أنا دابا درت الطابلو ديالي. مزيان. السؤال هو ديتيرميني لافونسمون ماكسيمال. لافونسمون ماكسيمال شنو قلنا في الحصة اللي فاتت؟ تاع البارح اللي حل البارح. قلنا أنا كنمشي ليطاب فينال حيت لافونسمون ماكسيمال يعني غادي نمشي عند x max. متفقين؟ لافونسمون ماكسيمال هو خصني نحدد هاد x max شحال كيساوي. اشنو كندير؟ on propose on a les quantités de matière ديال لي réactifs ما كنمشيش لي برودوي كنبقى في لي réactifs. la quantité de matière maximale اعتبروها كتساوي 0. يعني on n initial ديال C2H6O moins x max est égal à 0. يعني أنا نعتبر عندنا لا كونتيتي دو ماتيير ماكسيمال ديال الإيثانول est égal à 0 و n initial ديال O2 moins 3x max est égal à 0. ملي جبت أنا هاد ليكسبريسيون هادو جبتهم من هنا.
هاد الخانه هادي وهاد الخانه. علاش بدو ترجع الخانات؟ حيت كما قلت لكم كنمشيو ليطا فينال وكنخدم غير فاشنو غير في لي رياكتيف. متفقين؟ مزيان. شحال من فالور ديال اكس ماكس تكون عندها؟ تكون عندي جوج. غادي نبدا من الاول. عطينا اكس ماكس ايكال كومبيان ان انيسيال ديال سي 2 اش 6 او و ان اكس ماكس ايتيغال. شوفوا معايا هادي راه نسرعوا شويه الامور حيت نتوما راه جو بونس تكونوا فاهمينو. غادي نجيب هاد 3 اكس موان 3 اكس ماكس ندير الجهه الاخرى تولي بلس، يعني ان اكس ماكس هي ان انيسيال ديال او 2 سور 3. بيان سور غادي نعوض، يعني ان اكس ماكس شحال هي ان انيسيال ديال سي 2 اش 6 او، ها هي 0.0 54. متفقين؟ و اكس ماكس هادشي كنقول لكم ديما لي دوني كتبوهم في واحد الورقه حداكم، ماشي بقاوش ديما تقلبوا على ترجعوا لي بروف ديال التمرين. ديما الله يرضي لكم حطوهم هنا باش ديما كتشوفوا شنو محتاجين. ان انيسيال ديال او 2 شحال هي 0.09، يعني الا قسمت على 3 شحال عطينا 0.09 قسمها على 3 عطينا فيها بزاف ديال الفواصل. متفقين؟ يعني شنو غادي ندير؟ عطينا تقريبا 0.026 ياك 0.026. يلاه يرضي لكم هذه هي اكس ماكس، حيت قلنا عندي جوج ديال لي فالور ياك، عندي 0.054 وعندي 0.026. هذه كنضرب عليها حيت قلنا كناخذوا ديما الصغيره. شكون هي الصغيره؟ هي 0.026. شوفوا معايا الله يرضي عليكم، بين اكثر الاخطاء اللي كيداروا ان التلاميذ ملي كيبيو ان جاب الله خدامين فهنا كيمشيو كيعوضوا ليا اكس ماكس بهادي، ولا خدامين فهنا كيعوضوا ليا بهادي. شوفوا اكس ماكس وحده اللي كاينه اللي هي هاد لافالور هادي 0.026 مول، يعني من بعد الا بغيت نعوض اكس ام اولا اكس ماكس غنعوضها بهادي مشات، هادي تمحات، ما كايناش، اعتبروها ما كايناش. متفقين الشباب؟ يعني اكس ماكس اللي كاينه شكون هي 0.026 مول. متفقين؟ مزيان. غنكملوا. غادي نزيدها في لي دوني ياك، ديما هادشي اي حاجه درتيها زيدها في لي دوني، يعني ان اكس ماكس ايتيغال هنا غادي نكتبها بدو فالور حيت تعرفوا من بعد 0.08 على 3 كي ابوبخي 0.026 مول. متفقين؟ ملي جات 0.08 ان انيسيال ديال او 2 ها هي مقسومه على 3 ها عوض. مزيان. الكيستيون اللي من بعدو قال لك اشنو هو؟ قال لك لو رياكتيف ليميتون d'après la question précédente, نشوفوا d'après la question 3 je pense avec 3 le réactif limitant et le son H ملي جبت هاد اكس ماكس هادي شوفوا راه هنا كاين انيسيال ديال او 2، يعني ملي جبتها من او 2 صون ديوكسيجين. متفقين؟ اللي هو او 2. يعني شكون هو الرياكتيف ليميتون عندي في هذه الحاله هذه؟ هو او 2. متفاهمين الشباب؟ واضح؟ مزيان. بقى لي اخر سؤال غنحاول انني نمسح السبوره ونرجع لكم. شوفوا معايا اخر كيستيون هو déterminer la composition du système à l'étape finale. مزيان. بغيت انا
لا كومبوزيسيون ديال السيستيم، يعني اللي فيه لي رياكتيف وفيه لي برودوي في اين ايطا في ليطا فينال. كيف ما شفتوا معايا في الطابلو دافونسمون مسحت كلشي خليت غير ليطا فينال مزيان. كيف ما قلنا ان كل خانه اش كتعني ليا، هاد الخانه مثلا كي غادي نقراها نقول لك هي لا كونتيتي دو ماتيير دو C2H6O ا ليطا فينال. شنو كتكون هادي؟ لا كونتيتي دو ماتيير ديال من ديال O2 في ليطا فينال. اش كتكون هادي؟ لا كونتيتي دو ماتيير ديال CO2 في ليطا فينال. اش كتكون هادي؟ لا كونتيتي دو ماتيير ديال H2O في ليطا فينال. يعني غادي نخدم بهذا الطابلو هذا، متفقين؟ يلا كي غادي ندير شوفوا معايا، غادي نجي نقول لك دابخي، يعني هذا الشيء ضروري دابخي اشنو؟ دابخي طابلو دافونسمون، يعني ان هاد لي دوني اللي غادي ندير دابا ملي جبتهم من الطابلو دافونسمون، متفقين؟ دابخي طابلو دافونسمون اشنو عندي؟ غادي نبدا نخدم. عندي ان، حيت بما انني قلت لا كونتيتي دو ماتيير غادي نرمز ليها بان، قلت لك انا في ليطا فينال يعني ان بتيت اف، يعني ان فينال ديال من C2H6O انتيغال. دابا قلنا اش كتعني ليا هادي؟ ان فينال ديال C2H6O. الا بغيت نعرف فينا بلاصه في الطابلو غادي نمشي، قلت لك ان فينال يعني ليطا فينال، يعني هنا ديال من؟ ديال C2H6O. الا عقلتوا على لا رياكسيون كان C2H6O كاين هنا، يعني هذه هي الخانه، يعني ان هذا المربع كامل هو اللي كيساوي ليا ان فينال. يعني كنجي كنديرها يعني ان فينال ان عفوا ان انيسيال ديال اش؟ ديال C2H6O موان شحال؟ موان اكس ماكس. هذه هي ان فينال ديال اش؟ ديال C2H6O. كندير لابليكاسيون نيميريك، يعني شنو غادي تولي عندي؟ ان انيسيال ديال C2H6O غادي نمشي لي دوني شحال هي؟ هي 0.054. اش غادي ندير انا؟ غنعاود نخدم بهادي، حيت راه هاد 0.054 ما كاملاش، حيت راه كاين شي فواصل هنا، باش انني نتفادى دوك الفواصل باش ما ياثروش ليا غادي نخدم بالكسر احسن ليا. صافي، يعني غادي ندير شحال؟ 2.5 قسمه على شحال؟ على 46 ناقص اكس ماكس. قلنا اكس ماكس شحال كيساوي؟ غنخدم عاوتاني باشنو؟ بالكسر، حيت هو فيه فاصله محدوداش، يعني ناقص 0.08 مقسومه على 3. او بيان سور غادي نحسب الكالكولاتريس باش يجيني هذاك الشيء مضبوط، حيت كل ما كان مضبوط كل ما كيكون حسن. عندي شحال؟ 2.5. سمحوا لي راه غادي نطيح في الحساب، مي 0.08 مقسومه على 3 بيان سور شحال يعطينا؟ أرض 0.027 اش مول. هذه هي ان فينال C2H6O. يعني اشنو كنلاحظوا؟ انه في السيستم هذا بقى ليا فيه شي بركه، كيف ما قلت لكم في الاول نرجعوا للمول المرطوب. مثلا واحد النهار جبت انا شي معلميه بيقادوا الدار ياك، متفقين؟ جبت لهم مثلا السيمه وجبت الكياس وجبت الرمله. واحد النهار جيت تلاقي الخدامه ما خدامينش، قلت لهم مالكم؟ قالوا لي ودي راه تقادات السيمه. قلت لهم اما الرمله؟ قالوا لي راه مازال فيها شي بركه. يعني انهم وقفوا على العمل، وقفات الرياكسيون. شكون اللي وقفها؟ السيمه، ولكن الرمله راه مازال نفس الشيء. هنا راه شكون اللي وقف ليا لا رياكسيون؟ وقفها ليا O2، بمعنى ان لا كونتيتي دو ماتيير ديال O2 غتساوي 0، ولكن لا كونتيتي دو ماتيير فينال ديال C2H6O غتكون فيها شي بركه اللي هي هذه 0.027 مول. متفقين الشباب؟ واضح. غندوز للثاني اللي هو ان فينال ديال اش؟ ديال O2. شحال غيساوي ليا؟ ها هو هنا، يعني ان انيسيال ديال O2 موان 3 اكس ماكس. متفقين الشباب؟ غادي نبدا نعوض ابليكاسيون نيميريك. شحال غيساوي ليا؟ ان انيسيال ديال O2 فين هي؟ ها هي مضبوطه، هي 0.08 موان 3 فوا اكس ماكس فين هي؟ ها هي اكس ماكس. غنحاول نخدم انا بهاد لا فالور هادي، حيت بما انها ما مضبوطاش خصنا تكون مضبوط فوا 0.08 مقسومه على 3. الا حسبتو غتلقاو 0.
ان فينال ديال او 2 كتساوي ليا 0. سالات يعني ان هذه هي اللي كتلعب الدور ديال السيما في ليكزومبل اللي قلت لكم. متفقين؟ يعني ان او 2 لا كونتيتي دو ماتيير فينال ديالو ما بقاش سالات. متفقين؟ يعني ان هذا الشيء اللي بقى ديال ليطانول ما لقاش مع من يتفاعل، ميمكنش انه يتفاعل بوحدو. متفقين؟ يعني منين هو مازال فيه شويه، ولكن منين مشى كيقلب مع او 2 اللي غيتفاعل به ما بقاش تسالى، يعني التفاعل وقف. متفقين؟ يعني دائما في ليطاب فينال راه غتلقى واحد ديال من الرياكتيف كيساوي ليك 0. متفقين؟ مزيان. اش درت دابا؟ درت لا كونتيتي دو ماتيير فينال ديال لي رياكتيف، بقاو ليا لي برودوي. مزيان. غادي ندوز ان فينال ديال من؟ ديال سي او 2 اللي هو هذا، ها هو سي او 2 ولكن فيه اش دوزو. سي او 2 شحال كيساوي ليا 2 اكس ماكس. بيان سور شوف راه اكس ماكس وحده اللي كاينه اللي هي هذه، ها هي. واش متفقين؟ اللي هي 0.08 على 3. غتسمحوا لي غادي نمسح شويه هنا داكشي اللي ما بغيتش، شي محتاج غادي نحاول نمسحو. سمحوا لي السبوره كتحرك حيت ما مفيكسياش ياك، بالك ماشي كيتحرك شويه ماشي اشكال. ابليكاسيون نيميريك يعني شحال غتساوي ليا؟ غتساوي ليا 2 فوا 0.08 سور 3. ديما اكس ماكس بما انه ما فيهاش فيها فاصله ما محدوداش، يعني غنبقى نخدم بهذا الكسر هذا باش تكون الاجوبه مضبوطه ما عندكش فين تغلط. فيديو غيكون طويل شويه اليوم، مي ما عندكم ما ديروا. عطيكم 0.053 0.053 بما انها ما محدوداش غادي نديرو شحال مول. ديما الله يرضي عليكم ما تنساوش لي زونيتي. يعني اش كتعني ليا هذه شيميك؟ واش كتعني ليا هذه؟ كتعني ليا باللي شحال لا كونتيتي دو ماتير ديال سي او 2 اللي تكونت في الاخر هي 0.053 مول، هي اللي تكونت منين سال التفاعل. متفقين؟ بقات لي اخر وحده اللي هي ان فينال ديال اش؟ ديال اش دوزو اللي هي شحال 3 اكس ماكس. غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك يعني 3 فوا 0.08 على 3. الا حسبتوها تخرج لكم 0.08 مول. كنتمنى ان هادشي يكون واضح. متفقين؟ كنتمنى هادشي يكون واضح. وإلا جاب الله كان شي سؤال الله يرضي عليكم حاولوا انكم تكتبوه لي في لي كومونتير. متفقين؟ باش انني نجاوبكم، وراه كونوا اكيدين انا غادي نجاوبكم على الاسئله ديالكم. صافي واضح؟ يعني شنو كيعني لي هادشي دابا؟ انه في نهايه التفاعل ملي غتسالي لي لا رياكسيون شيميك غيكون عندنا واحد الميلونج. اش غادي يكون فيه؟ غادي يكون فيه C2H6 بالله، غتكون فيها C2H6O وغيكون فيه O2 وغتكون O2 غيكون فيه والو حيت زيرو، وغتكون فيه CO2 بواحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال 0.053 مول، وغتكون فيه واحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال H2O بشحال؟ ب 0.08 مول. متفقين الشباب؟ وهادشي الله يرضي عليكم راه هما لا باز. يعني عرفتي الا جاب الله كنتي كتضبط طابلو دافونسمون مزيان وكتعرف انك تقراه، راه اي تمرين غادي يجيك ساهل. واش متفقين الشباب؟ وكنعتذر انه ملي ماركو كيدير شويه الحساسيه متفقين. سمحوا لي على البلان هذا. وكما قلت لكم هذا اول اكزيرسيس دابليكاسيون درناه، غادي نديرو دي زوطخ اكزيرسيس دابليكاسيون غير هو حاولوا انكم تراجعوا هذا الشيء مزيان، وان شاء الله حتى ليكزيرسيس دابليكاسيون الجاي. والله يوفقكم والله يجزيكم ان شاء الله.